ربما لا ندري، لكن العالم الآن في هذه اللحظة أقرب ما يكون إلى الانهيار الكامل منذ الحرب العالمية الثانية. تحركات عسكرية، تحالفات نووية، اقتصاد يتهاوى، والعد التنازلي قد بدأ بالفعل. السؤال ليس هل ستقع الحرب، بل متى ستنطلق الشرارة الأولى. إن كنت تظن أننا نبالغ، فتابع هذا الفيديو حتى النهاية، لأن ما ستسمعه قد يغير كل ما تظنه عن المستقبل. العالم يغلي، وكل المؤشرات تقول إن القادم ليس عادياً. إننا نعيش في لحظة حرجة من التاريخ، لحظة تتكرر فيها مشاهد قديمة، مشاهد سبقت اندلاع الحروب الكبرى. توتر سياسي، وانهيار اقتصادي، وتحالفات تتشكل من جديد. صواريخ تطلق، تهديدات نووية، وجبهات مشتعلة في كل اتجاه، من أوكرانيا إلى تايوان، من غزة إلى البحر الأحمر. النزاعات تتسارع، وكأن العالم بأكمله يسير نحو نقطة واحدة: الانفجار. فهل ما نعيشه اليوم هو بداية حرب عالمية ثالثة، أم أننا ما زلنا في الوقت الذي يمكننا فيه إنقاذ ما تبقى؟ في هذه السلسلة سنكشف الحقيقة لحظة بلحظة. تابع حتى النهاية، لأن الجواب قد يغير نظرتك للعالم. في أواخر الثلاثينيات من القرن الماضي، كان العالم يغط في سبات عميق، بينما كانت جيوش هتلر تزحف بهدوء. ألمانيا تحتل النمسا، ثم تشيكوسلوفاكيا، والعالم يلوذ بالصمت. سادت قناعة خاطئة: إنه لا يريد الحرب، بل يدافع فقط عن مصالحه. ولكن في الأول من سبتمبر 1939 سقط القناع، حين اجتاحت ألمانيا بولندا، واشتعلت الحرب العالمية الثانية. اليوم، وبعد أكثر من 80 عاماً، نرى المشهد يتكرر بشكل مرعب، لكن بأبطال مختلفين. روسيا تدخل أوكرانيا، إيران تهدد وتتحرك عبر أذرعها، الصين تطوق تايوان. العالم يراقب ويتردد، وعبارة "لن تقع حرب" تقال من جديد. لكن التاريخ علمنا شيئاً واحداً: كلما ظن الناس أن الحرب مستحيلة، كانت أقرب مما يتخيلون. في عام 1938 كان العالم يراقب ألمانيا وهي تتوسع شيئاً فشيئاً دون أن يحرك ساكناً. قالوا: هتلر يريد فقط تأمين حدوده. ولكن الحقيقة كانت أعمق وأخطر. كانت تلك التحركات تمهيداً لانفجار عالمي لم يشهد له التاريخ مثيلاً. واليوم تتكرر الحكاية. إيران تحكم قبضتها على المنطقة، تسلح فصائل في غزة ولبنان، تحرك ميليشيات في العراق واليمن، وتجري تجارب على صواريخ باليستية مداها يطال إسرائيل والخليج. وكلما اعترضت الدول، قالت طهران: نحن فقط ندافع عن أنفسنا. أليس هذا ما قيل قبل اندلاع الحرب الكبرى؟ فهل نحن أمام قوة إقليمية تدافع عن نفسها، أم أننا نشهد تمهيداً لصراع قد يشعل الشرق الأوسط والعالم؟ في 24 من فبراير عام 2022 استيقظ العالم على خبر غير ملامح السياسة الدولية: روسيا تغزو أوكرانيا. في البداية قيل إنها عملية محدودة،
ولكن الحرب لم تتوقف حتى اليوم. أمريكا ترسل أسلحة متقدمة، أوروبا تفرض عقوبات شاملة، والناتو يراقب الحدود الشرقية متأهباً. أما روسيا فتهدد باستخدام السلاح النووي إذا تمادى الغرب في دعمه. الحرب لم تعد حرباً محلية، بل أصبحت صراعاً عالمياً غير معلن يدور على أرض أوكرانيا، لكن بأيد دولية. أليست هذه هي الطريقة ذاتها التي بدأت بها الحرب العالمية الأولى؟ صراع إقليمي صغير تحول إلى زلزال عالمي. فهل ستكون أوكرانيا هي الشرارة الأولى للحرب القادمة بين الصين والولايات المتحدة؟ صراع صامت لكنه يقترب من الانفجار. في بحر الصين الجنوبي تتحرك السفن الحربية وتتصاعد اللهجة بين بكين وواشنطن. الصين تقول: تايوان جزء لا يتجزأ من أراضينا، وسنستعيدها بالقوة إذا لزم الأمر. وأمريكا ترد بوضوح: أي هجوم على تايوان سنعتبره تهديداً مباشراً لنا. هذه ليست مجرد تصريحات، بل تحركات عسكرية فعلية. قواعد أمريكية جديدة في الفلبين، مناورات ضخمة مع اليابان وكوريا، وتجارب صاروخية متقدمة في بحر الصين. ومن خلف الستار تقف كوريا الشمالية مستعدة، وإلى جانبها روسيا تراقب وتراهن. المنطقة بأكملها على حافة الاشتعال، وأي رصاصة خاطئة قد تشعل حرباً لا يمكن إيقافها. فهل نحن أمام انفجار وشيك في آسيا يعيد رسم خريطة العالم؟ في قلب العالم تقع أخطر رقعة جغرافية على الإطلاق، الشرق الأوسط، منطقة تختلط فيها العقيدة بالنفط، السياسة بالتاريخ، والبارود بالعقوبات. من غزة إلى لبنان، من العراق إلى سوريا، من اليمن إلى الخليج، صراعات متشابكة وجبهات مفتوحة، وكل طرف فيها يملك سلاحاً وتحالفاً ونية للاشتعال. إيران تلوح بالقوة، إسرائيل ترد بالقصف، وحزب الله على الحدود، بينما السعودية، تركيا ومصر تتابع المشهد بكامل الترقب. ولكن ماذا لو تجاوز أحد الأطراف الخط الأحمر؟ ماذا لو ضربت منشأة نووية أو سقطت عاصمة كبرى؟ في الشرق الأوسط ليست الحرب مسألة إذا، بل مسألة متى وبأي حجم. فهل يكون الصاعق النووي من هنا؟ في بداية القرن العشرين انقسم العالم إلى معسكرين: معسكر الحلفاء ومعسكر دول المركز. الجميع عقد التحالفات ظناً أنها تضمن الأمن، لكنها كانت الشرارة التي أشعلت الحرب العالمية الأولى. واليوم نرى خريطة جديدة للتحالفات تتشكل أمام أعيننا: الولايات المتحدة، الناتو، اليابان، كوريا الجنوبية، أستراليا، في مقابل روسيا، الصين، إيران، كوريا الشمالية، وفصائل مسلحة تمتد من غزة إلى صنعاء. تحالفات سياسية، تحالفات عسكرية، تحالفات تكنولوجية واقتصادية، لكنها تحمل في عمقها مشروع صدام لا مفر منه. كل طرف يحشد، يتسلح ويستعد لا للحوار
بل للمواجهة. وكأن العالم لم يتعلم أن التحالفات حين تتجمد وتتصادم فإن الحرب لا تعود احتمالاً بل تصبح حتمية. الحروب لا تبدأ بالصواريخ فقط، بل أحياناً تبدأ بالأرقام. قبل الحرب العالمية الثانية شهد العالم أزمة الكساد الكبير. الملايين فقدوا وظائفهم، انهارت البورصات وارتفع الفقر، وبعد أقل من عقد اندلعت الحرب. واليوم في عام 2025 العالم يعيش لحظة اقتصادية لا تقل خطورة. تضخم يضرب معظم العملات، سلاسل التوريد تنهار، ديون الحكومات تبلغ أرقاماً قياسية، وأسعار الغذاء والطاقة تشتعل. الدول الكبرى تطبع الأموال بلا توقف، والدول الضعيفة تنهار واحدة تلو الأخرى، من لبنان إلى الأرجنتين، من باكستان إلى بعض دول أوروبا الشرقية. والسؤال الصادم: ماذا لو كان هذا الانهيار الاقتصادي هو التمهيد الحقيقي لحرب لا ترحم؟ لأن التاريخ يخبرنا دائماً حين ينهار الاقتصاد تتكلم المدافع. في 6 أغسطس عام 1945 ألقت الولايات المتحدة قنبلة نووية على مدينة هيروشيما، فاختفت المدينة في ثوان وسقط أكثر من 140,000 قتيل. بعد 3 أيام تكرر المشهد في ناغازاكي وانتهت الحرب، ولكن العالم دخل عصراً جديداً، عصر الرعب النووي. واليوم لم تعد هناك قنبلتان فقط، بل أكثر من 13,000 رأس نووي موزعة بين عدد من الدول. روسيا تمتلك المخزون الأكبر، تليها الولايات المتحدة، ثم الصين، فرنسا، بريطانيا، الهند، باكستان وحتى إسرائيل، وكل سلاح منها أقوى بمئات المرات من قنبلتي هيروشيما وناغازاكي. الأخطر أن قرار إطلاق هذه الأسلحة لا يحتاج سوى ضغطة زر. كارثة نووية قد تقع بسبب خطأ تقني أو بسبب جنرال ميداني يقرر الضرب قبل أن يتلقى الأوامر. فهل العالم اليوم أقرب من أي وقت مضى إلى لحظة لا عودة منها؟ بعد الحرب العالمية الثانية اجتمع قادة العالم لتأسيس نظام دولي يمنع تكرار المأساة، فظهرت الأمم المتحدة ومجلس الأمن ومحكمة العدل الدولية، منظمات نزع السلاح وحقوق الإنسان. وكان الهدف واضحاً: منع أي حرب عالمية من الحدوث مجدداً. ولكن هل نجحوا؟ عندما غزت روسيا أوكرانيا، عندما قصفت غزة، عندما احترق السودان، عندما انهارت سوريا واليمن وليبيا، ماذا فعلت هذه المنظمات؟ الكلمات تكررت: ندين، نطالب، نعرب عن القلق، ولكن شيئا لم يتغير. أما مجلس الأمن فقد أصبح رهينة الفيتو، حيث تستطيع دولة واحدة أن تسقط قرار العالم بأكمله. فهل انتهى دور المؤسسات الدولية؟ وهل أصبح العالم بلا كوابح؟ وإن لم تكن هناك جهة توقف الحرب، فمن الذي سيفعل؟ وسط كل هذا التوتر والتهديد والدمار المحتمل، يظهر سؤال صامت في قلب كل إنسان: هل ما زال هناك أمل؟ هل يمكن أن يتراجع العالم عن حافة الهاوية؟ هل نستطيع أن نطفئ النار قبل أن تبتلع الجميع؟ الجواب ليس بسيطاً، لكنه ليس مستحيلاً أيضاً. التاريخ لا يخلو من لحظات نجت فيها البشرية في اللحظة الأخيرة. اتفاقات سلام أبرمت بعد سنوات من الدماء.
رؤساء وقادة قرروا أن يوقفوا إطلاق النار، شعوب خرجت تطالب بالحياة لا الموت. العالم لا يحتاج إلى معجزة، بل إلى عقل شجاع وصوت أعلى من الطائرات وأقوى من الإعلام. ربما لا نستطيع إيقاف كل شيء، لكننا نستطيع أن نختار. هل نكون شهوداً على الكارثة أم جزءاً من إنقاذ المستقبل؟ وصلنا إلى نهاية الرحلة. 12 مشهداً، كل منها كان قطعة من صورة واحدة، والآن الصورة أصبحت واضحة. العالم على حافة الانفجار، تحالفات تشتبك، قوة تتسلح، وحروب بالوكالة تشتعل في كل قارة. الشرارة لم تندلع بعد، لكن الوقود جاهز والهواء مشبع بالدخان. البعض يقول لن تقع حرب عالمية، فالكل يعرف عواقبها، ولكن الحقيقة المرعبة هي كل حرب عالمية بدأت بنفس هذا الوهم. لا أحد يعرف متى ستطلق الطلقة الأولى أو من الذي سيفعلها، ولكن إن وقعت فلن تبقي شيئاً على حاله. نحن لا نخبرك بهذا لتخاف، بل لتفهم، لأن الذي يفهم التاريخ قد يكون الوحيد القادر على إنقاذ المستقبل.